Hi للجميع، مرحبا بكم في قناة Learn with Djidja. Hi للجميع، مرحبا بكم في قناتي تعلم اللهجة الجزائرية. في هذا الفيديو الجديد سنتعلم كلمات باللهجة الجزائرية ونقارنها باللغة العربية ونطقها بسهولة للمبتدئين. هذه شمبرة تاعي معناها هذه غرفتي. الدار معناها البيت. balayer معناتها مكنسة. تريسيتي معناتها كهرباء. غرفة معناتها ملعقة كبيرة. torchon معناتها محرمة أو منديل. مغرفة معناتها ملعقة كبيرة. موس معناتها سكين. fourneau معناتها فرن. سنيوة تاع القهوة معناتها صينية القهوة. couloir معناتها رواق. راني نحط الطابلة معناتها عم هيئ الطاولة. واش تحسب روحك معناتها شو عم فكر حالك. علاش تدخل روحك معناتها ليش تدخل نفسك. اوقف وبالك تتحرك معناتها قف ولا تتحرك. اليوم الشمس راهي بزاف قاصحة معناتها اليوم الشمس قاصحة كثير. ان شاء الله هذا الفيديو ينال اعجابكم وتحفظوا هذه الكلمات. نقولكم نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. Bye à la prochaine vidéo.